تكلمنا عن أناس رافقونا في عدة خرجات، ولا زلنا نتكلم كيف لا وهم المنقذون في كل مرة ولم يخذلوننا ولو لمرة. بفضلهم أصبحنا لا نخشى المعضلات ولا نخشى النقائص مهما كان ثقلها. السلام عليكم. السلام عليكم. ça va؟ هذه الساعة اللي جاتك. هذه هي. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. رحت جبتها من قصر البخاري. من قصر البخاري. تهلا فيك بالعين. والله غير الحمد لله. ناس ملاح. والله غير الحمد لله. والله غير ناس ملاح. لاباس قام بينا وكلش. الله يبارك، الله يبارك. معناتها البيبان والتواقي، la baie vitrée الكبيرة، كلش ال PVC تاع l'appartement كامل. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. هذه l'atelier تاعكم. نعم. السلام عليكم. واش راكم؟ لاباس؟ صحيت خويا. واش راكم؟ لاباس خويا؟ بخير. إيه كبير الله يبارك. ما شاء الله عليكم. والله كنت عم بالي حانوت صغير. ها؟ الله ما شاء الله خويا العزيز، الله يبارك، الله يبارك. السلام عليكم. رمضان كريم. شاشرة les jeunes، ها؟ غير des jeunes خويا العزيز. شحال عندك من خدام خونا؟ كاين 12 خدام. الله يبارك، الله يبارك خويا، الله يبارك فيك. راني نشوف ما عندك même double vitrage. Même double vitrage نخدمو double vitrage، نخدمو وحدنا décor simple كيما تبغي. الله يبارك. Même décor. Même décor. راني نشوف عفسه شابه هذه ثاني. ها مسياسه. هذه baie vitrée تخرج السينما تاع الحيط. شابه بزاف. صاحبي السؤال يقول الوقت اللي تخدمهم لي وقتاش؟ شحال تاكل لك الوقت؟ عندك شوف زوج تواقي، ثلاثة بيبان، baie vitrée، أربع بيبان و baie vitrée. ال maximum 2 jours ان شاء الله. ما شاء الله عليك. تسمى لازم تجي تما باش تاخذ القيس. Bien sûr. لازم راني ندوز مع الحجوط ندير القيس تاعي ونبداو ان شاء الله. 48 heures. 48 heures ان شاء الله. الله يعيشك خويا، عاف شوية على قلبك خويا. طيب لازم تخدموا في السهرة les jeunes. ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. جاو يخدموا في السهرة تسمى 40 تسمى 24 تسمى 24 ساعة. 24. ربي يعاونكم les jeunes، تبارك الله عليكم.